سلام زي خبركم تقاتلتي الرأينا كما يتخنوا أمونغو إيران إسرائيل أمريكا زجمر كينات ناب هاجرات عرب تلابعو معبلاتات نايزو كينات حزلكم متيزلوخو هابتومي نابتي كاندي أرستات كبلكم أبلع إيران ناي ميسايلاتن دبداب دروناتن حيال متقعتي تفنيوم إسرائيل ميسايلات إيران بزي زخونة سقم كحلفوا خيلهم أبرئس نبرتن سباتن دما أبعنوات أبسحهم منغست أمريكا نبحري أرمز نمخفات نخالقات هاجرات حجز حاتيتوم زخبركم اتخاتاتلتي مدبنا أرستي زيناهم كتكاتاتولو صنيحهم نابك أندي تحستتاتو كبلكم هاجر إسرائيل أبلع الإيران بزجبرتو حيال متقعتي أبعنوات أوريدام منغست إسرائيل بعسج عتا مقابيت كلتش حن إسران شدشتان بزجبرو حيال متقعتي اتي أب عالم الزعبة مصاري غاز ملو بملو كاب سرح وسعي كجبرو كيلوم بتوساخي منغست إسرائيل بتماب عالمنا تفرحت زخونو السلية موساد تحاجزو دعالوت حلفتي السلية هاجر إيران كخنصل كيلوم مع خنات عالمنا إسرائيل أبلع الإيران زبس حتى كسارة كحبرة خلوم مخزن أزوار مأخلاي مأززي ميسايلاتن دروناتن بإيكونومي إيران حقستيهم زبلتهم أبيت تكالات كمزعنوات يحبرام إيران أبلع لي حقرات عربن إسرائيل زوردت عنوت انتاي مسل هاجر إيران كاب تثبيت أمريكان إسرائيل زوصت هاجر كان فنزويلا إدام أيهابتن وكدعا نتزورد عنوت بأس في قبر مهلسي بمهاب دو أيبلتن بعسرت عتا مقابيت كلتشحن إسران شدشتن هاجر إيران أبلعلي هاجرات عربن إسرائيل كبيت عنوت أبسحام أبلعلي إسرائيل استفنوا بركت زبالة ميسايلاتن دروناتن أبلعلي مصاري ندادن ممنشو إلكتريك هاجر إسرائيل وديقوم بز مسارت دما نزتوسن ساعات أب بركت زبالة كتماتات إسرائيل مقراص إلكتريك ترايوم اتمقصال ندادون أوشت 3 ساعات دو كبلا كم زخالا مع خنات إسرائيل إيجلسام مدكعتي إيران أبلعلي حقرات أعراب كسابلومي بصحوان زي فلت أبعنوتيو ترايوم الزمالت كاب إسرائيل أمريكان وزعا مس هاجرات عرب حدش جنبار كينات زخفتت تمثل هاجر إيران أب قطر زورد عنوت النزي مثل سراويت إيران اتزعبه نايغازن ندادن مصاري بوتان بتي زمكحلو ميسايل باليستيك فاتا بموقع كاب سرح وصاي كغبرو وخلوم اتبارع حوي كساب 15 ساعات كطف بزي مخالو ابتي كبابي يزركبو حزبي نغزيو كليو منغست اتهاجر صاوعت اغريبوم سود عرب اب غزي امنتي ناميكاز اتولو تكالات نايت هاجر بايكونومي ابز عمببل اوان اب 19 مقابيت كلتشحن إسران شدشتنجن ميسايلاتن دروناتن إيران كتنجد وعلالام زوم ميسايلات دروناتن هاجر إيران أبلع لحمشت عبيتي مساري ندادي عبي بارع بمفتار كاب سرح وصاي كقبرو وخلوم اتزعبي مساري ناي ندادي يابوغن بميسايلات كاب قص مدري تفي لوم إمارات عرب ون تماساسالي عنوتيو بزحوام إذن 3 هاجرات هصوص أخيبا بزقبرو نمتقعتي إسرائيل أبلع الإيران زتقبر كيخننو خلو نمتقعتي إيران دما زي حالف النتاوي كبلو ينقفون بتوساخي أبز أخيبا نإسرائيل إمريكان زوك اسم الأختي أم حلاليفهم أمونغو هاجرات عربن إيرانن ناي هايمانوت فلليكو انتهالوام بفلاي دما مستاقندي مقالاقنتا زخونت سعود عرب نبزح عمتات زخون زخون ركب زي نبرن هاجراتين
ኣብቲ ትማሊ ዝተገብረ ኣኼባ ግን ንመንግስቲ እስራኤልን ኣሜሪካን መናፍቂድሎም መሬትና ዓውዲ ኩናት ክገብርዎ ኢለን ክወቕሰአን ተራእየን። ቀፂለን እዘን ሃገራት ኣብ መንጎ እዘን ሰለስተ ሃገራት ዝካየድ ዘሎ ኩናት ብህፁፅ ደው ክብል መልእኽቲ ኣመሓላሊፈን። መንግስቲ ኣሜሪካ ሓገዝ ምሕታቱ ኣብ ዓለምና ኣዘራራቢ ኮይኑ መንግስቲ ኣሜሪካ ብዛዕባ ኩናት ኣብ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ከምዚ ክብል ንዓበይቲ ሜዳታት ገሊጹ ነይሩ። ኣብ ኢራን ዝጀመርናዮ ኩናት ኣብ ውሽጢ ሓደ ሰሙን ክንውድኦ ኢና ድሕሪ ምባሉ ሎሚ ሓጉዝኒ ክብል ከሎ ንብዙሓት ተንተንቲ ፖለቲካ ዓለምና ናይ ስዕረት ወይ ድማ ናይ ውድቀት ቃል ክብሉ ይገልጹ። መንግስቲ ኣሜሪካ ኣብ CNN ዝሃቦ ቃለ መጠይቕ ናይ ኢራን ኩናት ካብቲ ዝተጸበናዮ ንላዕሊ ኮይኑ ይብል። ብተወሳኺ እዚ መንግስቲ እዚ ሃገር ልዕሊ 20 ዓመት ኣብ ምድለዋት ኩናት ብምጽናሓ ብእስራኤልን ኣሜሪካን ዝተጀመረ ኩናት ኣዝዩ ከቢድ ገይርዎ ኣሎ ይብል። እዚ መራሒ ሃገር ኣሜሪካ ንቻይና፣ ጃፓን፣ ፈረንሳ ካልኦት ኣህጉራት ዝርከብዎን ሓገዝ ዝሓተተ ምኽንያት ሃገር ኢራን ነዚ ኦርሙዝ ዝበሃል 30 ኪሎ ሜትር ስፍሓት ዘለዎ ባሕሪ ዓፅያ ሒዛቶ ስለ ዘላያ። ብርክት ዝበላ መራኽብ ናይ ጃፓን ከምኡ ድማ ናይ ሃገራት ኤውሮጳ ኣብዚ ብምዕፃወን ድማ ኣብ ኢኮኖሚ ናይ ዘን ሃገራት ዓቢ ዕንወት ከምጽእ ከም ዝኽእል እዩ ዝዛረብ። ነዚ ሓገዝ ኦርሙዝ ንምኽፋት እንግሊዝ ክትቅበሎ ኾላ ካልኦት ሃገራት ግን ሙሉእ ብምሉእ ነፂገኖም። እተን ዝነፀግኦ ሃገራት ንምዝራብ ዲፕሎማሳዊ ድልዋት ከም ዘለዋ ይገልጻ። ንመንግስቲ ኣሜሪካ ዘርብሕ እዩ ዝበለቶም ዓበይቲ ትካላት ኣብ ሃገራት ዓረብ ዝርከባ ሃገረ ኢራን ሓያል መጥቃዕቲ ድሮናትን ሚሳይላትን ትፍኑላ። ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ራእይና መደብና ኣብዚ ወዲና ኣለና። ብኻልእ ቪድዮ ክሳብ ንራኸብ ሰላም።